تحية للجميع، ومبروك عواشركم. نتمنى من الله انكم تكونوا على احسن ما يرام، ونكون شي حولي مطنطن كنقولوا على ايه. احنا ديما في المشاريع ديالنا الخاويه غنجي بعضين معنا، كنستمتعوا بداكشي اللي كنديرو بطبيعة الحال. مرحبا بكم. حنا ضفنا شي حويجات هنا في هذا الموطور، ونرحبوا بواحد الضيف ديالنا. السلام عليكم سي جميعا. محمود بطبيعة الحال. سي ان باريزيان. شاء الله تعالى. صحة والسلامة. مرحبا. واخا ان شاء الله الرحمن الرحيم حنا حاولنا اننا نختبروا هذا البلاطو هذا، وعندنا فيه مشكل. حسيت انه ما كيعطينيش داكشي اللي خاصو يعطيني، وحاولنا المساعدة ديال الاخ، حيت الاختصاص ديالو هو هذا، الاختصاص ديالو هو الهندسة بطبيعة الحال والكروكيات وهذا. حاول اننا نتعاونوا ويسير لنا واحد البلاطو، والفضل كيرجع ليه بطبيعة الحال. وعطينا ميسيو ريفيك اللي كان اصلا خدم هذا ياك. Exactement. C'est André qui هو اللي كان خدمو. a fait la réalisation et la conception de cette poulie. Donc on avait essayé en premier temps avec la première poulie. Ça marchait pas autant, vu qu'on perdait un petit peu en termes de puissance. Et ça sortait pas ce qu'on voulait. Et du coup on est passé sur autre chose, sur quelque chose de nouveau, bien sûr, اللي هو هذا comme vous le voyez. حاولنا نكبروه. هو اصلا كبير حتى في الديماسيون ديالو الاصلي هذا. حاولنا نديرو بفيديوهات كبر من الاخرين بطبيعة الحال، و بلاصة لي ريكلاج راه كاينين. هادي حاولنا نكبروها. C'est notre petite cloche. وي C'est une grande cloche quand même. وي شي حاجة جديدة بطبيعة الحال. واللي عاونا وديسينا معنا المشروع هو هذا السيد هذا، رجع ليه الفضل بطبيعة الحال ببعض الحوايج، لأنه كيساعدنا بزاف. أنا كيف كيقولوا المغاربة يد وحدة ما كتصفقش، ولكن كتصفق. هضرنا على العرض بالنسبة لهذا، راه كبر من هذا عريض عليه كيف كتشوف، راه عريض عليه شوية. هذا كبير والآخر صغير شوية، ما غيبانش ليك، ما غيبانش ليك، يبان غير بالمتر، يبان غير بالمتر. المهم غتجيبها الوقت وغادي نعطيكم المتر ان شاء الله، وغادي نعطيكم الديامتر ديالو شحال فيه من هنا من الداخل ديال الكرو وكلشي. ولكن هادشي راه ما كيهمش صغير ولا كبير، يعني ماشي انا اللي كنحكم. لا بويسونس ديال الماكينه، يعني قوه القوه ديال الكوبل، قوه الدفع اللي كتوجد في الماكينه هي اللي كتحكم اشنو خصني نركب ليها لا في طريق، لا بالنسبه للترانسميسيون ولا بالنسبه للعرض ديال البولي والبلاطو. غير بالنسبه للعرض راه ما كيهمش بزاف، لان كيف ما كان الحال انا ديجا عندي مع الترانسميسيونات بزاف، نعرف نصغر ونكبر، ما عنديش مشكل في هادشي سواء كبير ولا صغير. انا اللي غادي نعطيه داكشي اللي كيطلب، حيت كنعرف الطريقه باش نعطيه داكشي اللي كيطلب. ربما شي حد اخر غيكون صعيب عليه الامر، ولكن كيحتاج. ولكن المهم اللي غادي نخرجوا البروغرام ان شاء الله، ونعطيو الماكينه ترانسميسيون اللي كتقبلها لا بويسونس ديالها، يعني اللي كتقبلها قوه الدفع ديالها. غنحاولوا نعطيكم اكزاكت اشنو كاين، حيت دابا ما نقدرش نجزم بان علاش هذا عرض من هذا هو اللي كاين. Exactement, c'est Ahmed, exactement. Donc, ce qu'on disait, c'est que c'est pas parce qu'on a une grande poulie, Oui. c'est que exactement, on l'a mis parce qu'on avait vu que le moteur, il avait beaucoup de puissance et que la petite poulie ne suffisait pas
par rapport à cette puissance-là. N'empêche que Innov Moto, il s'y connaît un petit peu en transmission, donc il sait jongler et il sait faire certains réglages. Donc du coup, la taille de la grande poulie ne sera pas, comment dire, ne sera pas une contrainte pour les réglages. Donc c'est ça. Et je tiens aussi à souligner, c'est que normalement, les transmissions changent de terrain à autre. Ça veut dire que si tu fais du drag, ben les gens s'y connaissent et ils font une transmission pour drag. S'ils font des courses enduro, etc., ben ils essayent de changer leur transmission dépendamment des courses qu'ils vont faire. C'est juste ça. ماشي هو بخير بطبيعة الحال زوين، ولكن جاتني هاد البلاصة اللي خاوية كاملة بحال هكا، ما كتبانش ليا انها تقنية بشكل مطلوب. خصنا نزيدو واحد شي حاجة تكون بحال هكا هنايا في الوسط باش ما يخدمش هذا بحال شي كدير راسور يكون هكا. على اي انا باقي ما جربناش، ان شاء الله ملي غادي نجربو هادشي هذا غنفيدوكم وغادي نخبركم بالمستجدات ديال الاخرى بطبيعة الحال. هادشي راه مزيان كيبان مزيان دابا، ولكن باقي ما عرفناش. التيست هو اللي كيبين بلا عندي ما نعاودوش الهضره. خدموني هذاك السيد اللي كان خدم لينا هذا في الاول، Un grand merci à lui déjà. وي كنقدموا ليه التحيه من هذا المنبر. Un grand coucou à lui. وي ميسيو ريتيك والناس ديالنا بطبيعة الحال اللي كيوقفوا معنا التورنور ديالنا. بالنسبه للبينيوات راه هما هادو نتوما كتشوفوا كل واحد بالورمات ديالو، فيه فيلطاج، كاين اللي فيه بولونات كيشد البينيو وكاين اللي ما فيهش بولونات كيدوز ديريكت، لان ما كتبقاش المسافه فين يداروا البولونات بطبيعة الحال، كيديرها البينيو ديريكت 11 12 و 14 هادشي اللي كاين. واش غنقول لكم، مغامره كيف العاده، هادشي اللي كاين. اللي شافت كتغامر بحال هكا يقول مشروع اخوي ولا هوايه ديالنا وكنستمتعوا بها وما كاينش اشكال. كاين شويه د الخساره بالنسبه لهاد البلاطو دابا راه ماشي ساهل، الانسان كيخسر واحد 5500 درهم ولا 5000 درهم باش يصايب بلاطو، ماشي ساهله يعني كيخصها وقت. ولو ان داكشي علاش كنا سباقين بزاف ديال الحوايج هنا في هاد الموضوع، ولكن ما واكبناش يعني بالزمان، داكشي علاش تاخرنا بزاف. جاو الناس ديال بعض الناس، بعض النظامي فرنسيس جاو وسبقونا، جاو غير مورانا كيف كيقولوا وسبقونا بهاد الحوايج. كاين بس بطبيعة الحال كاين شويه البعد التورنوره ديالنا كتبغي طاح عليه شي حاجه تقول لي صايب ليا، ما كيعطيكش وقت الانسان. اش غنقول لك، من غتجمع كلشي وكتقول الانسان ما كيبغيش يطور راسو، كيبغي هو يبقى محدود صافي فقط. هادشي اللي فيه التعليق يبقى للاخ ديالنا. Moi, ce que je vais rajouter, c'est que je dirais juste la différence pour les gens qui souhaitent savoir plus d'informations sur la nouvelle poulie. Oui. Comme tout le monde voit, on est parti sur un grand diamètre là, qui est supérieur à celui d'une poulie originale ou bien une poulie standard d'une 103 SP. Donc il me semble de mémoire c'est du 220 mm de diamètre avec une épaisseur qui est assez conséquente aussi par rapport à la cloche comme vous le voyez et par rapport à la poulie là.
Et en termes de courroie, on reste sur une courroie du 14. C'est typiquement standard chez une MVL ou bien une Peugeot 103. Et on a changé notre embrayage, on va dire, celui Stage 6 scooter, comme vous le voyez, par un embrayage qui est sur mesure, comme vous le voyez là. On est parti sur des mâchoires qui sont énormes. Et on verra les résultats. On va essayer de tester tout ça et vous donner le verdict et le résultat de cette nouvelle Poli. Inch'Allah. De toute façon, on remercie tous les gens qui ont suivi ce projet-là. Tous les personnes qui nous ont soutenus de loin ou de près. Et aussi, je tiens à souligner Retec. Merci pour tout le temps que tu donnes. Et à tous les amis français. Et à tous les amis français, voilà, exactement. Donc, à tous les gens qui suivent ce projet-là, encore une fois, que ce soit en France ou bien en Europe, en Amérique ou bien même en Afrique. Donc, un grand merci à vous. Et On a oublié de parler de petit thermomètre. oui. Petit thermostat. ترموستات ديال الرادياتور. درجتنا هي هذيك نيت طيح في بلاصتها فيها العبار ديال الحرارة ديال الماء. في نفس الوقت إلا كان شي بريسيون ولا شي حاجة ترموستات وصافي معروفة. La pression maximale est déjà notée sur le bouchon. C'est à peu près 1,3 bar. Oui. هادشي اللي كاين. Bon, voilà. كاين شي جديد راه حنا غنقدموه. كيف قلت لكم راه حنا تأخرنا بزاف ولكن كاين باس. ضروري حتى حنا نحتاجو الوقت راه ما كنهتموش به حنا المغاربة بزاف ولكن اش غادي نديرو كتحتم علينا الوقت هادشي تحية للجميع. كنعطيكم مبروكة باش